ألف لام ميم حاميم كاف ها يا عين صاد. وكل الحروف المقطعة الموجودة في بدايات بعض سور القرآن الكريم من المسائل اللي كثر فيها النقاش والجدل، لدرجة إن بعض النصارى والملاحدة بيعتبروها خطأ في القرآن الكريم، وبيقولوا إن القرآن فيه كلمات غير مفهومة. لذلك في الفيديو ده هنقدم التفسير الأقرب للحروف المقطعة، وربما تفاجأ إن التفسير ده واضح جدا وبسيط جدا ومنطقي جدا، وهنتكلم كذلك عن الإعجاز الموجود فيها. لكن خلونا الأول نرد على التفسير السرياني للحروف المقطعة. ظهرت في الفترة الأخيرة بعض الفيديوهات والمقالات لنصارى وملحدين وبعض المسلمين اللي ماشيين على منهجهم، وبيقولوا فيها إن الحروف المقطعة الموجودة في بدايات بعض سور القرآن الكريم هي كلمات لها معاني صحيحة باللغة السريانية. ورغم إن الادعاء ده مش صحيح، لكن خلونا نرد عليه من الناحية العقلية والشرعية. الادعاء ده لا يمكن يكون صحيح لأكثر من سبب، وأهم الأسباب دي إن الله عز وجل ذكر في القرآن إن القرآن عربي، وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فإزاي بعد هذه الآية الواضحة الصريحة ممكن أن يقول بعض المسلمين إن القرآن فيه كلمات سريانية ما يعرفهاش العرب؟ أنا عارف إن بعض العلماء قالوا إن القرآن فيه كلمات غير عربية، لكن دي نصف الحقيقة فقط. الحقيقة الكاملة إن نفس العلماء قالوا إن العرب استخدموا هذه الكلمات قبل الإسلام، وقالوا إن هذه الكلمات دخلت في اللغة العربية بسبب احتكاك العرب مع الشعوب والثقافات الأخرى، فأصبحت هذه الكلمات جزء من لغة العرب بسبب الاستعمال والتعريب. على سبيل المثال لما قلت تلفزيون، بنك، تاكسي، تليفون، كل دي في الأصل كلمات مش عربية، إما إنجليزية، فرنسية، ألمانية، أي لغة يعني. لكن لما أنا أتكلم بيها أو أكتبها في الكتاب محدش بيقول لنا دي كلمات مش عربية وإنت كاتب كتاب مش عربي ليه؟ لأن الكلمات دي أصبحت عربية بسبب استخدامنا ليها من فترة طويلة. لكن أصحاب مذهب التفسير السرياني بيقولوا إن الحروف المقطعة دي لها معاني باللغة السريانية، وإن العرب ما كانوش يعرفوا معناها لحد بعد 1400 سنة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. جم الجماعة الجداد دول واكتشفوها وأنقذونا من الجهل اللي كنا عايشين فيه. المشكلة التانية إنهم بيفسروا الحروف المقطعة باعتبارها كلمات، ولو اتفقنا معاهم في الرأي ده فإحنا كده بنطعن في النقل الصوتي للقرآن الكريم، النقل الصوتي اللي وصلنا من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبنقول إن قراءة ألف لام ميم بالمد قراءة غير صحيحة، لأن هي مش حروف، هي كلمات خلاص. ومفيش مسلم إطلاقا ممكن يوافق على تغيير تلاوة القرآن، فإذا كانت هي كلمات مش حروف للنبي محمد صلى الله عليه وسلم قرأها باعتبارها حروف، لقرأها ألف لام ميم حاميم كاف ها يا عين صاد، لما قرأهاش ألم حم كهيعص. فادعاء إنها كلمات وكمان سريانية ده بيطعن في القرآن الكريم، بيطعن في كلام الله عز وجل إن القرآن بلسان عربي مبين، وبيطعن في النقل الصوتي للقرآن الكريم، النقل الصوتي اللي وصل من الصحابة ومن النبي عليه الصلاة والسلام. الله عز وجل أنزل القرآن باللغة العربية، وتحدى العرب أرباب اللغة والبلاغة أن يأتوا بمثله، ولو أرادوا أن يجتمعوا ويبذلوا كل شيء لا مشكلة، المهم أنهم يأتوا بمثله. ورغم براعتهم في الشعر والبلاغة إلا أنهم لم يستطيعوا أن يأتوا بمثل هذا القرآن، فتحداهم الله عز وجل أن يأتوا ب10 سور مثله فلم يستطيعوا، فتحداهم أن يأتوا بسورة واحدة فقط فلم يستطيعوا. وخلال كل هذه المراحل من التحدي كان الله عز وجل يذكرهم دائما أن القرآن أنزل باللغة التي يعرفونها، باللغة التي تميزوا فيها، أنزل بهذه الحروف، يعني القرآن مكون من هذه الحروف التي تبرعون فيها، مكون من ألف لام ميم، مكون من حاميم، مكون من كاف ها يا عين صاد، مكون من نفس الحروف التي تتقنونها. فهنا توبيخ للمشركين أن بمثل هذه الحروف أتى القرآن،
ومع ذلك لم ولن تستطيعوا أن تأتوا بمثله أبدا. ويؤيد هذا التفسير أن هذه الحروف أنزلت بطريقة الهجاء، ألف لام ميم، طريقة تعليم، وكأنهم عملوا معاملة المتعلم، لأن حالهم كحال المتعلم في العجز عن الإتيان بكلام بليغ. ويدل على ذلك أيضا أن بعد ذكر الحروف المقطعة يأتي في الغالب ذكر القرآن، ألف لام ميم ذلك الكتاب، حاميم والكتاب المبين، ياسين والقرآن الحكيم، صاد والقرآن ذي الذكر. وهذا الكلام لم نخترعه، ولم يغب عن الأمة الإسلامية طوال 14 قرن، لكن هذا الكلام قاله علماء اللغة الكبار مثل الفراء وقطرب والمبرد من القرن الثاني والثالث الهجري، وهو تفسير بسيط وواضح ومنطقي ومؤيد بالأدلة كما ذكرنا. لكن مع الأسف أمة اقرأ لا تقرأ. الإعجاز في الحروف المقطعة تكلم عنه أكثر من واحد من العلماء، على سبيل المثال الزمخشري وابن القيم وغيرهم، وذكروا أن اختيار هذه الحروف مش مجرد اختيار عبثي، مش مجرد شوية حروف محطوطة جنب بعض وخلاص، مش مجرد حروف عشوائية، لكن كل حرف موجود بحكمة، وكل حرف يعبر عن شيء. عدد حروف اللغة العربية زي ما كلنا عارفين 28 أو 29 حرف على خلاف بين العلماء، بعضهم بيعتبر الهمزة والألف حرف، وبعضهم بيعتبر الهمزة حرف والألف حرف مختلف. ولو احنا عدينا عدد الصور اللي ورد فيها الحروف المقطعة هنلاقيها 29 حرف، اللي هم عدد حروف الأبجدية. وده يتماشى مع القول ان هو تحدي وان هو تبكيت، ان القرآن مكون من الحروف دي، الحروف اللغة بتاعتكم اللي هي 29 حرف او 28 حرف، ومع ذلك مش قادرين تكونوا منه نص يشابه القرآن. عدد الحروف المقطعة بعد حذف المكرر يكون 14 حرف، وهو نصف الحروف الأبجدية. هذه ال14 حرف جمعت أنصاف أجناس صفات الحروف. يعني ايه صفات الحروف؟ الناس اللي درسوا فوناتكس أو تجويد أو صوتيات يعرفوا الكلام ده كويس، يعرفوا إن كل حرف له صفة، في صفات كثيرة زي صفة الشدة، الرخاوة، القلقلة، التفخيم، الترقيق، الهمس. يعني مثلا صفة التفخيم زي حرف خا ضا طا، صفة الترقيق زي حرف با سا تا، دي حروف رقيقة. العجيب إن هذه ال14 حرف جمعت أنصاف أجناس صفات الحروف. يعني من صفة القلقلة أتى نصفها، من صفة الشدة نصفها، من صفة التفخيم نصفها، من صفة الترقيق نصفها. كل صفة من صفات الحروف جه نصف حروفها في الحروف المقطعة. لو أخذنا على سبيل المثال صفة التفخيم اللي هي حروفها خصة ضغط قز، مجموعة في الكلمات دي للتسهيل، هنجد إن في الحروف المقطعة اللي في بداية السور أتى نصف هذه الحروف، حرف الصاد وحرف الطاء وحرف القاف، الثلاث حروف اللي هم نص 7، طبعا مش هيجي 3.5. مثال آخر صفة الهمس، حروف الهمس فحثه شخص سكت، 10 حروف. هنجد في الحروف المقطعة كالعادة نصف هذه الحروف، 5 من 10. لو أخذنا صفة ثالثة مثلا القلقلة، عدد حروفها 5، مجموعة في قطب جد. ولو رحنا نظرنا في الحروف المقطعة هنجد النصف كالعادة، حرفين، حرف القاف وحرف الطاء. ولو أخذنا صفة رابعة صفة الشدة، هنشوف أن الحروف الشديدة عددها 8 حروف، أجد قطن بكت. ولو رحنا نظرنا في الحروف المقطعة الموجودة في القرآن هنجد النصف 4 حروف من 8. وهكذا مع باقي الصفات هتلاقي دائما نصفها موجود في الحروف المقطعة. والإمام ابن القيم ذكر أمثلة كتيرة جدا على الإعجاز الموجود في الحروف المقطعة، تقدر تراجع الأمثلة دي في كتابه بدائع الفوائد. فيستحيل نهائيا بأي طريقة أن أنت تجد حرف واحد في القرآن بدون فائدة، أو حرف واحد ممكن تغيره بحرف تاني، ده شيء مستحيل، لأن القرآن هو كلام الله لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. هختم الحلقة باقتباس من المستشرق البريطاني إدوارد بالمر اللي بيقول فيه إن مسألة عدم نجاح أفضل الكتاب العرب في إنتاج أي شيء قريب في الخصاصة من القرآن نفسه
ليس شيئا مفاجئا. فهذا المستشرق البريطاني يقر صراحة أن أمر عدم إتيان العرب بأي شيء شبيه بالقرآن أمر غير مفاجئ، أمر طبيعي. يعني لو استفدت من الحلقة ممكن تعمل لايك وشير سبسكرايب للقناة عشان تشوف باقي الفيديوهات، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال باتريون والرابط في وصف الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.